انا خويت الاصل ديال با كيسعاوني الناس. عطيني خويا حسن النضاضر، عطيني خويا حسن السبرديله، عطيني خويا حسن. ابعدوا مني، لا فيكم النفس وفيكم الحياة، ما تهضروش معايا، ما تقراوش عليا حتى السلام ديال الله تعالى. بعدوا مني، قلبوا عليا الا فيكم الحياة، ابعدوا مني. ها العار ديال سيدي ربي الحبيب، ها واحد العار، بعدوا مني، ما تهضروش معايا. هذا هو اللي كاين. انا بعيد عليكم، ما كنكلمكم، ما كنحاشي لكم، وانتم كتبعوني وكتسبوني. انا راه ما نديهاش فيكم. انا داك الاصل ديال با ما نمشيش له كاع، وحنا في الدنيا وحنا سالينا. انا قاعد في الدار ديالي نسمح في الخيرات ديال سيدي ربي الحبيب، نمشي للاصل ديال با، ال dérangement والسعايه. عطيني اخويا حسن، السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليك؟ عطيني واحد الفراك نعطيها له. نزيد لي اخويا حسن، انا واحد 400 درهم بغيت نجيب الخبز. واش انا ولدتكم ونسيتكم ولا؟ سيروا تخدموا على راسكم، سيروا تخدموا على راسكم، قلالين الحياة، المجرمين الكلاب. هذا هو اللي كاين. نعطي لكم، انا ما نمشيش لهذا الاصل ديال با، صافي وسالينا. انا اي بلاصة مشيت ليها ويسعاني شي واحد شي حاجة ما نعاودش نمشي ليها، وحنا فضينا صافي سالينا. انا اصلا كنمشي غير للبلايص الواعرين، كنمشي لذاك البلايص اللي كاينين فيهم الناس احسن مني. هذا هو اللي كاين، صافي الصلاة على النبي. ما كنمشيش انا لذاك البلايص ديال السعيان، عطيني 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 عطيني. انا راني شايفك فقير، الا بغيت نعطيك انا اللي غادي نعطيك، ماشي انت اللي غتقول لي عطيني. هذا هو اللي كان، بعدو مني صافي، ما تهضروش معايا. اللي تيعرفني ما يقراش عليا حتى السلام ديال الله عز وجل، ما تقراوش عليا السلام، بعدو مني صافي الصلاة على النبي. انا علمتكم من هنا، ما تقراوش عليا السلام، صافي سالينا. هذا هو الكلام ديال المعقول.